سلام البنات، يلا نصليو على الرسول عليه الف صلاة والسلام. اليوم جبت لكم واحد الخشخاش يا البنات، يجيكم هايل هايل وتخدموه بطريقة سهلة. نخدموه بال hachoir، توجدوه في وقت قصير. شوفوا كيف رايحين نخدموه هنا خياتي، واللي تحب الوصفة بالتفصيل الممل تروح لقناتي تلقاها. نجيبوا 4 كيسان فرينه يكونوا bombés، نضيفوا لهم كيله تاع السمن تكون ناقصه 2 صباع، ملعقة la vanille، ملعقة صغيرة ملح، وعلى راس مغرفه خميره كيميائية. خلطوهم بال hachoir مليح. المهم هذيك الكيله اللي كيلت بها الفرينة تحطوا فيها حبه بيض، ملعقة تاع الخل، شوية ماء زهر، تكملوها بالماء وتخلطوها مليح وتضيفوها للفرينه تاعكم، تحصلوا على عجينه تكون مليحة. هاد العجينة خياتي تخليوها ترتاح ومن بعد تقسموها على 3 قطع. وهذا هو الخشخاش اللي تحصلنا عليه، نعسلوه مليح وناكلوه بالصحة والهنا، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله.